أهلا بيكم. في فيديو النهاردة هنعمل تصميم شيك بطريقة سهلة. هستخدم خيط السلسلة ال3 مللي وهنحتاج 400 جرام أو ما يعادل 200 متر وإبرة 5 مللي. نعمل عقدة البداية و4 سلسلة. من السلسلة التانية أشتغل 2 حشو. وبعدين واحدة في السلسلة اللي بعدها، وفي آخر سلسلة 2 حشو. يعني عملنا 5 غرز على 3 سلاسل. نشتغل السطر التاني من 5 غرز حشو في الحلقتين. وفي السطر التالت نعمل تزايد في أول وآخر غرزة، هيبقى العدد 7. ونشتغل السطر الرابع ثبات من 7 غرز. وفي السطر الخامس نعمل تزايد في أول وآخر غرزة، هيبقى العدد 9. هنشتغل بعرض 9 غرز 21 سطر. السطر اللي هنشتغله دلوقتي هو السطر ال27. هنعمل تناقص في بداية ونهاية السطر. كده عدد الغرز بقى 7. نشتغل السطر ال28 ثبات من 7 غرز. في السطر ال29 نعمل تناقص. ونشتغل السطر ال30 ثبات من 5 غرز. وفي السطر ال31 نعمل تناقص.
بكده السطر الأخير بقى من 3 غرز زي سلاسل البداية. دلوقتي هنشتغل دورة كاملة بغرزة الحشو حوالين القطعة بالكامل. السلسلة دي بمثابة أول غرزة حشو، فبشتغل 30 غرزة بعدها على الجنب، قدام كل سطر غرزة حشو واحدة. و3 حشو على سلاسل البداية، و31 غرزة حشو على الجنب التاني، و3 حشو فوق السطر الأخير. واقفل بسحب في السلسلة اللي بدأت بيها الدورة. دي قاعدة الشنطة، أبعادها 20 سنتي في 7 سنتي، ومجموع الغرز 68. دلوقتي بشتغل 30 سلسلة. من السلسلة التانية أشتغل غرزة سحب، وبعدها نص عمود، وبعدين سحب، وبعدها نص عمود وأكرر. وآخر غرزة في السطر هتكون سحب، يعني السطر بيبدأ وينتهي بغرزة سحب. وعشان أرجع وأشتغل سطر جديد بعمل سحب في الغرزة اللي عليها الدور على القاعدة. والغرزة اللي بعدها، يعني بنتحرك على القاعدة بغرزتين مش غرزة واحدة. وبعدين سلسلة، ونرجع بالسطر التاني، بس نخلي بالنا إننا ما نشتغلش فوق سلسلة البداية وغرزتين السحب.
ونبدأ أول غرزة فوق غرزة السحب اللي انتهى بيها السطر، ونعمل سحب وبعدين نص عمود ونكرر. السطر بيبدأ وينتهي بسحب زي ما اتفقنا. دلوقتي هعمل تناقص من الجهة دي، فبدل ما اعمل سحب في اول غرزة بفوت اول وتاني غرزة واعمل سحب في التالتة. بكده انا نقصت وحدة في بداية السطر. لما بوصل للقاعدة بعمل 2 سحب وسلسلة كالعادة. اشتغلت السطر الرابع ده ثبات، بس في بداية السطر الجديد برضو هننقص أول وحدة. فبعمل سحب في الغرزة التالتة، وبكمل بنفس الطريقة. عند القاعدة أعمل 2 سحب وارجع بسطر ثبات، وفي بداية السطر الجديد أنقص وحدة. اشتغلت 10 سطور وعدد الغرز وصل 19. هشتغل دلوقتي 14 سطر ثبات. السطر اللي هنشتغله دلوقتي هو السطر ال25، وهنعمل في بدايته تزايد.
نعمل سحب ونص عمود في أول غرزة، وسحب ونص عمود في الغرزة التانية. بكده احنا اشتغلنا وحدتين فوق أول وحدة. دلوقتي برجع على السطر ده بسطر ثبات. ومع بداية السطر الجديد أعمل تزايد بنفس الطريقة. لحد ما يوصل عدد الغرز في السطر ل29. كده مجموع السطور اللي اشتغلتها 34، وعدد الغرز في السطر الأخير 29 زي أول سطر. دلوقتي هكرر نفس الخطوات في النص التاني. في أول 10 سطور بنعمل تناقص، وبعدين 14 سطر ثبات، وفي آخر 10 سطور بنعمل تزايد.
بوصل الطرفين مع بعض خياطة على المقلوب بالشكل ده. دلوقتي بشتغل الغطا بعرض 7 غرز، بحددهم في النص بالظبط. ممكن نشتغله بغرزة الحشو أو بنفس الغرزة اللي اشتغلناها في الشنطة. ارتفعت بالظبط 10 سطور. وكده نبقى خلصنا. اكتبولي رأيكم في التصميم، وشكرا لمتابعتكم.